انا متاكده هذا هو الفيديو اللي غيخليك تثقي فيا البطله. اليوم غنوريك شعري كيفاش كان ناشف ولي بوينت الاستيك وكيتقطعوا بوحدهم البنات، راه ما يمكنش. شوفي كيفاش كان وكيفاش ولا، وبطبيعه الحال بديزانغريديون لي طبيعيين. غتاخدي بنانه غديريها في شي بول، غتزيدي عليها معلقه ديال الزيت ديال الكوك، موراها غتزيدي معلقه كبيره ديال العسل الحر. الا عندك البيض حتى هو تقدري ديريه، ولا عندك لافوكا حتى هي فريمون كيزيد واحد الفالور اجوتي للماسك، غير انا ما كانوش عندي. دابا البنات غنخلط هذاك الشيء مزيان تتولي هذيك لا تيكستور ديال الماسك كريمي كيف ما كتشوفوا. ودابا غنبدا نابليكي في الماسك. قسمت شعري على جوج وبديت كنابليكي في لي بوينت. فريمون البنات هاد الماسك راه كيدغاتي مزيان وفريمون واعر، خصكم تجربوه. دابا البنات مورا ما ابليكيت شعري كامل، مورا ما ابليكيت الماسك على شعري كامل، جمعته تقريبا وخليته واحد 40 دقيقه، عاد غسلته البنات. النتيجه فريمون كانت مرضيه بزاف، وهادشي علاش كنقول لكم ديما جربوا لي غوسات طبيعيين وماشي شي حاجه اخرى. السلام عليكم، كنبغيكم بزاف. انا اميمه، كنتي اول مره غتشوفيني ما تنسيش تابوني. باي، كنبغيك بزاف.